شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. اليوم نصور فيديو خشبة انتل. طبعا برنامج هو من خارجي وتقديم هذا المهم. طبعا الفيديو حيكون عن جماعة تيتابيز العراق. تيتابيز العراق، ايه منو تيتابيز العراق؟ تعرفون. I feel like a millionaire whenever she comes around. Whenever I hear that sound, I feel like a millionaire. I feel like a millionaire whenever she comes around. Whenever I hear that sound, I feel like a مستمرين وبعدنا نصور الحلقة، وطبعا الحلقة راح تحكي عن اللي يمثلون بالمسارح، يعني هذول سعد خليفة وغيرهم وغير السوالف. بين نصنف عليهم، يعني نصنف عليهم ما شاء الله شايلين كمية من السخافة التيتابيزية. ها؟ طبعا الكتابة كاتب مالتنا هذا. ها؟ صورنا اعلانها من بالداعم مالتنا. نصور تاج راسي حبيبتي، نصور باقي غالنا هناك سريري. نصور بعد مستقر، بعد نصور نطلع ودك. لا صدق احنا زيد بعد نصور. اختي شو تسوي؟ شو تسوي؟ ايش؟ The dream of shadow. المحقق. The dream of shadow. المحقق كل تعال تعال. النوم ويا بيتك طيو طاب خير النوم، يا بيتك طيو طاب خير النوم، جيت اذوقه واحترج بالعوم ويا بيتك طيو طاب خير النوم، يا بيتك طيو طاب خير النوم. هلا او طاب خير النوم يا بيتك طيب، طاب خير النوم. ليش؟ وصلنا هادي. وانتم وصل الخوله نبيكم انا ويا طاب خير. مثل الهدوم، مثل الهدوم هذا الزمان. بعد نصور. اوف بعد الحذاء. يلا هسه كملنا كل شيء وخمس نسجل الصوت، نسجل الصوت استعباط. ليش؟ ننتظر الصوت يجي والحمد لله حتى نكمل الحلقة. هذا ما ادري ايش فيه لحد الان بعد يشيل الدشداشة مالته. هاي اللي من الوساخة. بس نضوج. ايش نضوج؟ ايش نضوج؟ ايش عندك غير؟ شني هاي سر؟ ماركة مال رهين للتحشيش. ايه مال الصوت الضعيف. وهسه جينا لمرحلة المونتاج. شنو شعورك لما ضربك بوغي؟ لا راح والله لا والله لا. متفقين مع شخص حتى نسجل voice وشي سوالف. ندق عليه ما يجاوب. احبك واللي يحب بيننا. وين قسمتي تروح؟ حلوة، لاحظت هاي المعنى. ايه هاي لا تقرت في قلبي. لا معنى قرت في قلبي. انا لا اقصد عيوني. ايه وسنوني وروحي وقلبي وعمري كله لك. الله. ما ادري يحبون شو يسوي. احبك حيل يا بني. جهال بحضنك ينامون بس حظيهم لا تنسون. الله اموت واعيش. زين بس تغبالك التليفون مالتي. لا ومش شغله الشاشه. طبعا هسه راح نصور فقرات اسالني. بس شنو؟ راح اسال اسئله والله شاهد، راح اسال اسئله هو ما يدري بيها يعني. يعني انا راح افاجئ، راح اسال بكيفي. okay. ابراهيم، السؤال الاول: لو تزوجت ارقص العرس، اقصد راح تترك اليوتيوب لو تستمر؟ لا، ما اترك اليوتيوب. طبعا الولد كان احمد شو. شنو نوع تليفونك وبيش تنتج ال vlog؟ نوع تليفون iPhone. iPhone 5S. امنتج ال vlog بال Premiere، يعني اصلا انا مونتير يعني. ابراهيم، انت مونتير، تشتغل يعني ويا شركة لو بس منتج لنفسك؟ يصير احد يشتغل لو شنو؟ يشتغل وياك يعني؟ اشتغل لشركة يعني ويا كرادا Group، واشتغل شغلات يعني خارجيه، ما عليهم دخل يعني بالشركة يعني. شنو تدرس؟ بعد شنو؟ اريد اسالك سؤال بس ما اعرف شنو. شو اسم ال ID مالتك على ال Play Four؟ خل اضيفك. اكتب لك اياه ما يخالف. راح ارد عليك هسه. اكتب لي إياه. كتبت لك اياه. ليش ما تصور ال DJI Osmo؟ تقريبا افضل من GoPro، مو مال فلوقات. DJI Osmo ما يصير. طبعا هذا مو سؤال بس عجبني التعليق. لك هلا وشلونك، مشتاق لك حياتي احمد سعد حياتي. كلنا ابراهيم الخفاجي، انت شمعة اليوتيوب. النور. هذا الشخص كل شيء بدل ما اقرا تعليقاته كل شيء. هذا التعليق طبعا، يعني هذا التعليق صراحة انا شوية يعني مخصوص من عنده. مو مخصوص وانما يعني حاب اطرح رايي. والله انت ورده بس شوية راد لك شغل، احسك ثقيل. تشبه منه. شوية يعني نفسه مثل عبود بن الدور. no. اتمنى لك تطور وموفقية، طور نفسك. ابراهيم، تدري شنو هسه؟ راح اجاوب، بس راح اجاوبك جواب، راح اجاوب جواب وانت بعد ما يمك احسن. بس كاتب لك بالاخير انصحك. انا أنصحك. okay. عبودي صديقي، تمام؟ صديق اذا ظل اشياء شو يصير؟ ها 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 لا كذب. يعني انا ما يعني شو اقول لك اياها، اكيد راح اتطور ولا تنسى هاي بداياتي يعني بداياتي، وان شاء الله اعجبك اليوم. اتمنى منك تصعد level. شكرا لاسئلتكم، كتبوا لي جوا تعليقات هم بعد اسئلة حتى بالفلوقات. حيت اسئلة حتى بالفلوقات الجاية اظل اسال. للاسف باق ويا يمي يا مصطفى كريم يمي. انا احبه اكثر من بارق خانك وياي.